السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتنا. فيديو النهاردة إن شاء الله هنتكلم فيه عن تصليح الموتور. الموتور دي زي ما احنا عارفين بيبقى موجود في الغسالات القديمة. تمام. لقيته عمل قفلة، هنشوف المشكلة اللي حصلت فيه ايه وسبب القفلة ايه. تمام، يلا نفكها مع بعضنا كده. أول حاجة فينا مسمار بتاع القفيز، تفك بالطريقة دي. في واحد برضه نفس الحكاية ورا. بعد كده شلنا القاعدة بتاعته. بعد كده في صواميل بتبقى هنا كده، صواميل ومسامير. تمام، هنفكهم. نمسك المسمار من تحت عشان ما يتحركش ونفك كده بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. نفك برضو اللي تحت. في هنا زي نظام جلدة او كاوتش هنشيلها بالطريقة دي. بعد ما شلنا الكاوتشة دي من قدام هنيجي هنا كده عشان نفتح، وهنفتح معانا كده ونطلع القلب. تمام، بس بالراحة وانت بتطلعها عشان في هنا سلوك ممكن تتقطع منك. بعد ما طلعناها بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي، تمام، عشان هنشوف المشكلة اللي في المحرك دي ايه. دي المحرك بتاعنا. شوف الملفات سليمة ولا لا. هنيجي كده نجيب الافوميتر وهنجرب، وهنجيب على الوضع الصفارة او الزمارة بتاع الافوميتر. بعد ما جبنا وضع الزمار اللي هي دي، تمام، هنقيس الملفات ونشوفها هل هي سليمة ام لا.
ده مزمر كده معانا، نعرف الملفات سليمة بتمشي وتقيس الملفات كلها. تمام. السلوك اللي طالع من الملفات بتقيسها. كده نعرف الملفات هنا سليمة. كده مفيش مشكلة في الملفات. تمام. تمام. بعد كده هنجرب ونشوف المحرك شغال معانا ولا لا، ونشوف المشكلة كانت فين. السلكتين بتوعنا اللي هناخدهم من هنا كده. نجرب يلا مع بعض عشان ناخد السلكتين دول. هفك الجزء اللي هنا ده كده عشان اعرف اوصل الكهرباء. دي السلوك بتاع الملفات اللي انت هتقيسها. نيجي هنا برضو تاني. السلوك اللي خرج كلها من الملفات. تمام. هناخد هنا الباور بتاعنا، الكهرباء بتاعتنا ناخدها من هنا، الطاقة بتاعتنا هناخدها من هنا. تمام. نجيب سلك. بعد ما جبنا السلك هركبهم هنا. هنركب اول واحد هنا بالطريقة دي. تمام. ونركب التاني هنا، الفردة بتاعتنا التانية هنا. نقشر السلك ده شوية.
بعد كده هنحط الجزء ده كده، وبعد كده هنركبه. بعد ما ركب بالطريقة دي تمام، قبل ما نركب اي حاجة هنجرب الكهرباء بتاعتنا، هنشوف كده اشتغل ولا لا. احنا لقينا الملفات سليمة، بس ممكن كده مربطنا بالطريقة انتوا شايفينها كده، هنجرب نشوف هيشتغل معانا ولا لا. اشتغل اهو.